فيلمنا النهاردة بيبدأ بطفل اسمه هيرو، واللي بيكون في حلبة غير شرعية لقتال الروبوتات، واللي بيشارك بالروبوت اللي بيكون من اختراعه. وبيقابل هناك راجل ضخم وشرير بيتحدى أي حد يقابل الروبوت بتاعه. فبيقرر هيرو يتراهن معاه بفلوس، لكن من أول ضربة بيقع روبوت هيرو على الأرض. فبيطلب منه هيرو إنهم يعيدوا القتال مرة تانية، لأن دي أول مرة ليه، وبيقول له إنه معاه فلوس كتير جدا للرهان. فبيوافق الراجل اللي بيبدأ الحرب بين روبوتاتهم، وبيتحول الروبوت بتاع هيرو للوش الشرير اللي بيقدر يغلب الروبوت التاني، وبيوقعه على الأرض. وبكده يكون هيرو هو اللي كسب وأخد كل الفلوس. لكن الراجل ما بيسيبوش يروح، وبيتهمه إن هو خدعه، وبيطلب من رجالته إنهم يضربوه. وفي اللحظة دي بيجي تاداشي أخو هيرو الكبير، وبياخده بالموتوسيكل ويهربوا. وبيفضلوا ماشيين في شوارع ضيقة علشان يهربوا من رجالة الراجل الضخم اللي عايز يمسك هيرو. وبعدها بيظهر تاداشي وهو بيلوم أخوه هيرو على اللي هو بيعمله، وخصوصا إنه اتخرج من الثانوية العامة وهو عمره 13 سنة بسبب ذكائه وعبقريته، والمفروض إن يعمل حاجة مفيدة بدل الرهانات على الروبوتات دي. وبيعرفوا إنه الشرطة بتيجي الأماكن دي كتير وممكن تقبض عليه في أي وقت. فبيقول له إنه حابب روح المغامرة، خصوصا إنه بيكسب فلوس كتير قوي من اللي بيعمله ده. وفجأة بتقابلهم عربية الشرطة بمجرد ما بيخرجوا من الشارع، وبتقبض عليهم. وبتيجي عمتهم كيسي عشان تاخدهم، وبتتضايق جدا من اللي هما بيعملوه، وبتقول لهم إنها ما قصرتش معاهم في أي حاجة علشان يعملوا كده، وإنها مهتمة بيهم وواخدة بالها منهم من وقت ما أخدتهم يعيشوا معاها بعد وفاة باباهم ومامتهم. وتاني يوم بيقرر هيرو إنه يروح تاني حلبة الروبوتات، لكن المرة دي بيقول له تاداشي إنه مش هيسيبه يروح لوحده، وبيقرر يروح معاه لأنه ما بيعرفش يمنعه. وفي الطريق بيستغرب هيرو لما بيلاقي أخوه ماشي معاه تجاه الجامعة بتاعته، ولما بيقول له هيرو إن ده مش طريق الحلبة، بيقول له تاداشي إنهم هيروحوا الجامعة يجيبوا حاجات ويرجعوا تاني. وبيدخلوا المعمل اللي بيبقى مليان باختراعات الطلاب المجتهدين والأذكياء، وهناك بيتعرف هيرو على كل أصحاب تاداشي وبيوري له اختراعاتهم، فبينبهر بيها جدا. وبعدها بياخده تاداشي وبيقول له إن عايز يوري له الاختراع بتاعه، وبيبقى عبارة عن روبوت جميل اسمه بايمكس، اللي بيكون مصنوع من مواد خفيفة جدا في الوزن، وبيكون روبوت طبي بيعالج أي جرح أو ألم في أي شخص. وبيشغل تاداشي الروبوت، فبيشتغل وبيقول لهيرو إن الشريحة محملة بكل المواد الطبية. وبيطلب تاداشي من هيرو إنه يقول للروبوت إنه راضي عن تقديم رعايته الطبية علشان يتوقف عن العمل ويرجع لمكانه جوه الصندوق. وفي الوقت ده بيدخل البروفيسور وبيتعرف على هيرو، وبيشوف معاه الروبوت المقاتل بتاعه، وبيعجب بيه وبيعجب بذكاء هيرو جدا بالنسبة لسنه. وبيخرج تاداشي مع هيرو من الجامعة علشان يوديه لحلبة قتال الروبوتات، فبيقول له هيرو إنه مش عايز يروح هناك، وبيبقى مبهور بكل اللي شافه في المعمل اللي راحه في جامعة أخوه. وبيقول لتاداشي إنه عايز يقدم في الجامعة دي. وقتها بيفرح تاداشي جدا لأن كل ده اللي كان بيتمناه. وبيقول لهيرو إن في معرض بيتعمل كل سنة، والطلاب بيقدموا فيه المشاريع اللي بيخترعوها وعلى أساسه بيختاروهم. ولما بيقعد هيرو مع نفسه بيفكر في المشروع، ما بيجيش في دماغه أي أفكار، وبيتضايق جدا لأنه نفسه يدخل الجامعة دي بأي شكل. فبيشجعه أخوه إنه يرجع يفكر تاني. ولما بيبص هيرو للروبوت بتاعه اللي بيتكون من قطع مغناطيس، بيجيله فكرة إنه يعمل آلاف من القطع المترابطة مع بعضها بحيث يتحكم فيها الإنسان بجهاز استشعار ويشكلها بأي شكل هو عايزه. وبيجي يوم تقديم المشروع، وبيبان على هيرو إنه متوتر جدا، ولما بيجي عليه الدور بيزيد توتره أكتر، وبيبقى خايف إنه يفشل. فبيشاور له أخوه إنه ياخد نفس عميق، وبيبدأ هيرو يشرح فكرته قدام كل الموجودين، وبيشكل لهم قطع المغناطيس على شكل مباني أو أدوات للتنقل، وبينجح في جذب انتباه كل الموجودين. كلهم بيسقفوا له وبيبارك له أخوه تاداشي وأصحابه كمان على نجاح فكرته. وفي نفس الوقت بيجي صاحب شركة اسمه أليستر، وبيعرض عليه يشتري منه المشروع بتاعه بمبلغ ضخم. فبيتدخل البروفيسور وبيكون مش عايزه ولا عايز ده يحصل، وبينصح هيرو إنه يفكر كويس قبل ما يعمل حاجة زي دي. وبيستلم هيرو جواب قبوله للجامعة، فبيفرح وبيقول لأليستر إنه مش هيبيع مشروعه وهيشتغل عليه وهيطوره أكتر. وبيخرجوا من المكان وهم فرحانين جدا، وبيشكر هيرو أخوه لأنه شجعه. وفجأة بيشوفوا حريق كبير في المبنى اللي موجود في المعمل، فبيروحوا ناحيته. وبيعرف تاداشي إن البروفيسور جوه، وبيقرر يدخل ينقذه من غير ما يفكر، لكن للأسف بيموت هو والبروفيسور ومحدش بيعرف ينقذهم. وبيفضل هيرو حزين ومكتئب لفترة على فقدانه لأخوه، وما بيروحش الجامعة علشان يقدم، بالرغم إن الدراسة بتكون بدأت بقالها فترة. وبتحاول معاه عمته أكتر من مرة لكنه ما بيوافقش يروح. وفي يوم بيقع الروبوت الصغير على رجل هيرو، ولما بتوجعه بيظهر بايمكس، وده الروبوت الطبي اللي عمله أخوه تاداشي قبل ما يموت. وبيقرب بايمكس من هيرو علشان يعالجه، فبيقول له هيرو إنه خلاص بقى كويس ومش محتاجه في أي حاجة. في اللحظة دي بيشوف هيرو قطعة من الروبوت بتاعه وقعت على الأرض
بتتحرك، ولما بيفحصها بيقول إن الروبوت بتاعه بايظ علشان وقع وهو هيبقى يصلحه. ولما بيبص وراه بيلاقي إن باي ميكس اختفى وبيشوفه من الشباك وهو ماشي في الشارع، فبينزل بسرعة وبيجري وراه. وبيفضل باي ميكس مكمل طريقه مع قطعة المغناطيس اللي بتتحرك لحد ما بيوصل لمخزن كبير في مكان فاضي. ولما بيوصل له هيرو بيبقى متعصب جدا من اللي بيعمله باي ميكس، اللي بيقول له إن هو كل اللي عمله إنه ماشي ورا المكان اللي قطعة المغناطيس عايزة تروح له. ولما بيلاقوا باب المخزن مقفول بيساعدوا باي ميكس وبيشيلوا علشان يدخلوا من الشباك. وبيتفاجئ هيرو لما بيشوف آلاف من القطع اللي هو صنعها موجودة في المخزن ده، ولما بيلمسها بتتحد مع بعض وبتتحرك في اتجاههم. فبيجري هيرو بسرعة وبياخد معاه باي ميكس علشان يهربوا من المكان، وبيفضل هيرو يزقه علشان باي ميكس بطيء جدا. وقبل ما يخرجوا من الشباك بيظهر ليهم راجل لابس قناع، وبيعرف هيرو ان الراجل ده هو المتحكم في القطع دي، وبيقدروا ان هما يهربوا منه وبيكونوا في امان. وبيقرر هيرو انه يروح يبلغ الشرطة ويديهم مواصفات الشخص ده، بس ما بيصدقوهوش وبيقول له الضابط يكلم باباه ومامته علشان يسألهم عليه. فبيمشي هيرو وبيرجع البيت وبيفضل يفكر ازاي ممكن ينتقم من الراجل اللي سرق اختراعه واللي ممكن يكون هو كمان المتسبب في الحريق. وبيقرر يحكي اللي حصل لباي ميكس وبيقول له انه لازم يساعده، وبيحوله لروبوت مقاتل. وبيقدر هيرو انه يغير شكله تماما، وبيحط مع الشريحة اللي عليها البرامج الطبية شريحة تانية عليها برامج قتالية. وبعد ما بيخلص بيختبره وبيتبع كل الأوامر وبيكسر أي حاجة. فبياخده هيرو وبيروح بيه لنفس المخزن اللي شاف فيه الراجل ده قبل كده، لكن بيتفاجئوا لما بيلاقوا ان الباب مفتوح والمخزن فاضي. وفي الوقت ده بيوصلوا صحاب تدايشي بعد ما بيتصل بيهم هيرو علشان يساعدوه، وبعد كده بيفهمهم كل حاجة. وفجأة بيهجم عليهم نفس الشخص اللي لابس قناع وبيحاربهم بالروبوتات، فبيهربوا منه وبيقعدوا كلهم مع بعض. بيكونوا شاكين ان الراجل اللي لابس قناع هو صاحب الشركة وعمل كده علشان يسرق الفكرة بعد ما هيرو رفض يبيعها له. فبيقرروا انهم يطوروا من الاختراعات بتاعتهم علشان تساعدهم. وبيطور هيرو باي ميكس وبيخليه يطير وبياخده يلف بيه فوق المدينة. ولما بيبقوا جاهزين بيقرروا يهجموا مرة تانية على المخزن، وهناك بيهاجمهم الراجل المقنع وما بيقدروش انهم ينتصروا عليه، وده لانهم بيبقوا مش منظمين في الهجوم عليه وبيتعاملوا بعشوائية. ده غير انه كمان اقوى منهم بكل الروبوتات اللي معاه. وبيجي دور باي ميكس وبيطلب منه هيرو يتدخل وبيوقع الراجل على الارض وبيشيل القناع من على وشه. وبيتفاجئوا لما بيلاقوا ان الراجل ده هو البروفيسور، وبيعرفوا ان هو ما ماتش في الحريق وقدر يحمي نفسه عن طريق الروبوتات المصغرة اللي اخترعها هيرو. فبيتعصب هيرو جدا لان اخوه دخل عشان ينقذه وضحى بحياته علشانه وهو سابه يموت وكمان سرق الاختراع بتاعه. وقتها بيطلب هيرو من باي ميكس انه يهجم على البروفيسور ويقتله. فبيقول له باي ميكس انه مش مبرمج على القتل وانه في الاصل بيعالج الناس علشان يعيشوا لكن مش بيموتهم. فبياخد هيرو منه الشريحة اللي كان حاططها تدايشي وبيخلي شريحة الروبوت للقتال بس. وقبل ما بيقتله بيمنعوه اصحاب تدايشي وبيقول انهم متفقين انهم يمسكوا الراجل لكن ما يقتلوهوش. فبيتضايق منهم وبيرجع البيت وهو حزين. فبيوري له باي ميكس فيديوهات من اصدقائه لاخوه تدايشي لما كان بيعمل تجارب على باي ميكس، ولما بيشوفها هيرو بيحزن اكتر. وفي الوقت ده بييجوا اصحاب تدايشي وبيقولوا لهيرو انهم هيساعدوه هيقبضوا على البروفيسور، وبيوروا له فلاشة لقوها في المكان اللي هاجموا فيه البروفيسور. لما بيشغلها هيرو بيشوف عليها فيديو البروفيسور وهو بيتخانق مع أليستر، وبيشوفوا فيديو تاني بيفهموا ان سبب الخناقة ان أليستر كان بيعمل تجربة بالطيارة واللي دخلت جواها تبقى بنت البروفيسور لكن من وقتها ما خرجتش. وبيعرفوا ان البروفيسور بيعمل كل ده عشان ينتقم لبنته. وتاني يوم بيقرر هيرو يروح مع مجموعة شركة أليستر، وهناك بيشوف البروفيسور بيحاول يدمر أليستر وشركته عن طريق اختراع هيرو. فبيحاولوا يمنعوه بأي شكل لكن ما بيسمعش كلامهم، فبيضطر ان هم يستخدموا اختراعاتهم وبيخلوا الآلة تسحب القطعة اللي بيتحكم فيها البروفيسور علشان يسحبوا منه قوته. وفعلا بيقدروا يعملوا كده بكل سهولة. ومن ناحية تانية بيقول جهاز الاستشعار ان في حد جوه الآلة، وبدون تفكير بيقرر هيرو يدخل جواها وبيدخل يلاقي بنت البروفيسور موجودة وعايشة لكن بتبقى فاقدة الوعي. فبياخدها وبيستعدوا علشان يخرجوا، وبتقابلهم حيطة ضخمة بتخبط فيه وبتدمر التقنية اللي بتخليه يطير، وبعدها بتنفجر الآلة. فبيقرر باي ميكس يضحي بنفسه علشان ينقذ هيرو. فبيودعوا هيرو هو بيعيط وبيزقه بصاروخ في ايده علشان يخرجه من البوابة، وبيفضل هو جوه الآلة اللي بتنفجر. وفي الوقت ده بتوصل الشرطة وبتقبض على البروفيسور، وبيرجع هيرو مع أصحابه. ولما بيوصل البيت بيشوف بالصدفة انه كان محتفظ بإيد باي ميكس. وبعد فترة بيقدر هيرو يرجع باي ميكس وهو معالج ومسالم زي ما كان تداتشي عامله. وبكده بينتهي فيلمنا. ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب على قناتنا على اليوتيوب وتشوفوا الفيديوهات اللي فاتت وكمان الفيديوهات اللي جاية، واكتبوا لنا رأيكم في التعليقات. سلام.